وعليكم السلام ورحمة الله سي جمال. بون كيف العادة كنحاول دائما نبداو بالزربة، ما نطولوش بزاف، ما نجيبوش الملل. الوغ اللي بنطلب منكم عفاكم اولا هو تقولوا لي واش الصوت مسموع، واش لا فوا اوديبل، واش الصورة يعني كتبان لكم واش واضحة، مثلا الكتابة اللي كاينه هنا واش كتبان لكم ولو غير شوية. في نهاية المطاف غادي نقرا كلشي وديجا حطيت لكم بيان سور لي كيستيون يعني من قبل. وعليكم السلام ورحمة الله. خلي لي ميساج عافاكم في ان كومونتير، قولوا لي واش الصوت مسموع، واش الصوره واضحه، وحاولوا عافاكم بارطاجيو هذا اللايف هذا باش نتفاداو دائما هذيك المساله ديال ان كيجيو دي بيرسون كيقولوا سي كو ما كانش في راسهم ولا ما شافوش ولا شي حاجه بحال هكا. وهاد لي لايف هادو راه كنديرهم خصيصا هنا هنا في فيسبوك، بيسكو كنفكر حتى في هذوك الناس مولين نجم ستا بيسكو عندهم مشكل ما كيقدروش يدخلوا اليوتيوب. كلشي واضح مزيان. هادشي اللي بغينا، غادي نبداو بالزربه، غادي نبداو غادي نحاولوا نمشيو مزروبين شويه بيسكو عندنا واحد البركه ديال الاسئله ديجا شفتوهم. اللي بنطلب منكم هو انه حاولوا عفاكم حاولوا تبارطاجيو هذا اللايف هذا باش يشوفوا اكبر عدد ممكن من الاشخاص، واخا حتى في لي جروب ديال باك ليبر ايتترا. مزيان. بالنسبه للصوره باش نكون واضحين عفاكم، انا ديجا حطيت لكم لي كيستيون وتكونوا ديجا تكونوا ديجا درتوا معاهم مجهودكم. هذه من جهه. من جهه ثانيه انا دابا في التصحيح يعني في المناقشه ديالنا راه غادي نقرا لكم لا كيستيون كلها هي ونعاود نشرحها وهذا، وحتى مورا اللايف بيان سور حتى مورا اللايف كيف العاده غادي نعاود نحط لكم لي ريبونس لي كيستيون لي ريبونس كلشي واضح ومنظم. ليسونسيال هنا تبعوا معايا غير باش تفهموا، بعد الفهم اولا عاد ندوز حاجه اخرى. وي بيان سور اللايف راه تيبقى دائما مسجل في لاباج، وكنعاود نبارطاجيه حتى في لاشين يوتيوب. سي بون باش كل واحد فين كيشوف الامور. سي بون كيتبع بزاف في اليوتيوب، كاين اللي كيقتصر على الفيسبوك، كاين اللي واتساب، كل واحد كيفاش. نبداو الاخوان باش ما نطولش عليكم. سي بون نبداو. بالنسبه للناس ديال ما كيبان والو راه غادي توضح الامور. سي بون ما تديوش بزاف على الصوره، عرفتي الا كان يبان لكم بلي غير هذا طابلو صافي هذا هو ليسونسيال. انا نقول لكم العناصر اللي فيه. في نهايه المطاف غادي نبارطاجي معكم يعني غدا غادي نحط لكم الاسئله والاجوبه كلشي مكتوب، يعني داكشي اللي بنديرو دابا هو اللي يتبارطاجا معكم غدا. الناس اللي متبعين لاباج ديالي من امتى راه عارفين بيان سور هاد المساله هادي، يعني عارفين شنو كنقول. الوغ على بركه الله نبدا، ما كنبغيش نطول بزاف. الوغ هادو دي كيسيون دو كومبريهنسيون، اسئله بيان شوفوا بيان. هادو اسئله تعلق يعني الا مشينا مع هاد الاسئله هادو غادي نضبطوا بزاف. حيت شحال من واحد فيكم كيشوف مثلا الريزومي كيتصنت لواحد الريزومي لواحد الملخص كيتبع معاه كيقول مع راسو راه فاهم، ولكن ملي كيجي الاسئله ما كيقدرش يجاوب حيت فريمون ما ضابطش اموريه فاهم ولكن ما ضابطش. دوكو هنايا شنو غادي نشوفوا مجموعه الاسئله اللي غادي تطرحوا لك اشكال في اش في المعلومات اللي كتعلق بالروايه لي زانديكاسيون اللي كتعلق بلوفر بالمؤلف، وب معلومات اللي كتعلق بيان سور بلي زيفينمون يعني الاحداث والتوالي ديالها التسلسل ديالها، وحتى لي بيرسوناج والعلاقه بيناتهم يعني الشخصيات والعلاقه بيناتهم. على بركه الله نبدا. حنا دابا في لا بروميير كيسيون. لا بروميير كيسيون كتقول لنا حطيتها كتشبه شي شويه لا بروميير كيسيون اللي كتجي مورا التكست نهار ليكزامان. رومبليسي لو طابلو سويفون. في هاد لو طابلو هذا كاين بيان سور دو غروند كولون، كاين لوتور وكاين لافر، الكاتب والمؤلف. هنا معلومات كتعلق بالكاتب، هنا معلومات كتعلق بالمؤلف. دابا بينا نعرفوا لو بير غوريون لوتور ديالها شنو سميتو لو نون. لو نون نورمالمون اشنو اللي بغيت انا ندير ونشوف لك لي ريبونس ديالكم، ولكن هادشي كيدي بزاف الوقت وما باش نطول عليكم. الوغ لو نون الا كنتي كتقول لا، الا كانت لا ريبونس ديالك اونوري دو بالزاك الوغ سي كوريكت. هنا باش نقدروا نجاوبوا شنو غادي نديروا غنحطوا هنايا 1. الوغ 1 2 3 4 5 6 7 8 et 9. ولي ريبونس عافاكم نكتبوهم هنايا كيف ما قلت
كي قلت لكم ديجا غادي نبارطاجيهم معكم من بعد، يعني مكتوبين مطبوعين مطابين. الوغ الحاجه الاولى هنايا لو نون، اش يكون لو نون؟ سي اونوري، اونوري دو بالزاك. هادي هي سميت السيد اللي كتب لنا هذا المؤلف. خاصو يتكتب كيف ما كيتكتب نورمالمون، يعني ما غلطوش فيه. فهمنا؟ العنصر الثاني لا دات اي لو ليو دو نيسونس. يقدر يسولنا على المساله هذه، فين وامتى تزاد، امتى وفين، يعني التاريخ والمكان ديال الازدياد. فهمنا؟ التاريخ والمكان ديال الازدياد. عندكم شي فكره؟ عقلتوا شي شويه؟ تاريخ ديال الازدياد تو سامبلومون، تاريخ ديال الازدياد 1700 1799 1793 بالنسبه للناس اللي ما كتبانش لهم. فهمنا؟ فين؟ في تور، واحد المدينه سميتها تور. مزيان. غندوزو للعنصر الثالث. نورمالمون هنا سي دو مور، دات اي ليو دو مور، التاريخ والمكان ديال الوفاه. واخا ما كتشوفوا والو، غنبارطاجي معكم كلشي من بعد، ليسونسيال هو انكم تفهموا. فهمنا؟ الوغ 3 هنايا عاوتاني التاريخ والمكان، ولكن هنا هاد المره هادي ديال الوفاه. الوغ عندنا تو سامبلومون 1850 1850 فين؟ في باريس. واش مزيان؟ 1850 ا باريس، التاريخ والمكان ديال الوفاه. دوزو حاجه اخرى بزاف، اوتر اوف، يعني هاد السيد هذا، هاد اونوري دو بالزاك بيان سور كاتب روايات وحدين اخرين، مؤلفات وحدين اخرين. فهمنا؟ ما كيهمناش العدد اللي كاتب، ليسونسيال هنا خصنا نذكروا العناصر اللي كتعلق قلنا بهاد الشيء هذا. مثلا هنا قلنا اوتر اوف، انا ما حددتش بيان سور، ولكن غالبا كيحددوا لك وحده، يعني كيطلبوا منك وحده اولا جوج. فهمنا؟ نتمنى تكون الامور واضحه. اسمحوا لي راه كنوقف وكنعاود نجلس باش نقدر نكتب. الوغ قلنا في العنصر الرابع كتابات وحدين اخرين ديال نفس الكاتب. الوغ كاين اوجيني غراندي. اوجيني غراندي راه سميه ديال واحد الشخصيه، هذا واحد المؤلف. انا جو بونس عندي نيت في لا بيبليوتيك هنايا. الوغ اوجيني غراندي سميه ديال واحد الشخصيه، وفي نفس الوقت السميه ديال هذاك المؤلف. فهمنا؟ واش إليزيون بيردو، إليزيون بيردو، اوهام مفقوده ولا شي حاجه بحال هكا. ما كيهمناش كاع حتى نفهموا اشنو كيقصد بها. ليسونسيال هو اننا عندنا جوج ديال الكتابات، جوج ديال العناوين ديال المؤلفات. فتنا دابا العناصر اللي كتعلق بلوتور، هندوزو لافر. فهمنا؟ وغنزيد نقول واحد الحاجه الله يجزيكم بخير، راه ما كيتعطاش لنا شي كامل دقه وحده، راه غير بعض العناصر من هادو يقدر تعطاو على شكل جدول، يقدر تعطاوك على شكل واحد التكست اترو، يعني نص بفراغات وتتملأو وكيكون واضح بيان سور. الوغ غنشوفوا بيان سور لوفر، اشنو لا دات دو بوبليكاسيون ديال لوفر، اشنو هو التاريخ ديال النشر ديالها. فهمنا؟ هنا كاين جوج تواريخ خصنا نعقلوا لهم، كاين لا دات دو باريسيون ولا دات دو بوبليكاسيون. فهمنا؟ كاين نورمالمون 1834 و 1835. على اي هنا كنظن الاستاذ غادي يتعامل معاك هنا، الا غلطتي كاع، الا زكلتيها شويه ما كاينش مشكل، حيت كاين تاريخ النشر وكاين تاريخ الظهور. فهمنا؟ الوغ هنا نقدروا نكتبوا سوا 1834 هو تاريخ الظهور نورمالمون، و تاريخ النشر هو 1835. سي بون. الوغ في العنصر الخامس 1835 غندوزو للعنصر العنصر السادس. هنايا عندنا نومبر دو شابيتر. هاد الطابلو هذا كنت ديجا احتفظت به، هو لو ميم طابلو اللي خدنا الكونديت فيها لي شابيتر، الوغ كو هنا ما كنهضرش على لي شابيتر. الوغ غادي نحيدو هاد، سي بون. 6 غادي نحيدوها، من بعد غادي نعطيكم لو طابلو مقاد مزيان. غندوزو لو جونغ ليتيرير، النوع الادبي. وهنا بيتكم عارفاكم تفرقوا بين لو جونغ ليتيرير و لو كورون ليتيرير. جونغ ليتيرير هو النوع الادبي ديال هذاك المؤلف، حيت ملي كنقولوا مؤلف راه هو مؤلف، يعني واحد الكتاب معين، لكن ما حددناش النوع الادبي ديالو. يقدر يكون مسرحيه، يقدر يكون مثلا قصه فلسفيه كي شفنا لهذا، يقدر يكون مثلا روايه، يقدر يكون حكايه الى اخره. هنا بالضبط كنهضروا على ان رومان رياليست. فهمنا؟ ان رومان رياليست، نكتبوا رومان رياليست، هذا النوع الادبي اللي كنهضروا عليه هنايا. الوغ كو لو كورون ليتيرير هو التيار الادبي.
انا عاود نقول واحد الحاجه بالزربه ماشي نتعمق فيها. هو نورمالمون في لوروب، شوف لا فرنسا كانوا طيارات ادبيه، فهمنا؟ كانوا طيارات ادبيه. كمثلا كانت العصور الوسطى، كان العصر الانوار، كان السورياليه، كان يعني كاين بزاف ما نقدرش نقولهم كاملين بالعربيه مي بالفرنسي بيان سور. الوغ من بيناتهم كاين لو رياليسم. في لو رياليسم هاد الطيار هذا الكتاب ديالو والرواد ديالو شنو كيديروا؟ يعني في الكتابه ديالهم، كيحاكيو الواقع. ماشي يعني لو بير غويت ماشي ما كاينش ان هاد القصه راه وقعات، لا. هادشي كيعني انها يعني كتصبغ لنا الواقع كيف هو، كتعكس لنا الواقع ديال بصح. فهمنا داكشي اللي واقع. هذا هو يعني كاع الكتابات اللي جاو في هاد الطيار الادبي ديال لو رياليسم نكتبوا لكم هنايا. الوغ 7 بليتو هذا هو 7 هنا 8 باسكو سي سيدنا. الوغ قلنا لو كورون ليتيرير الطيار الادبي غنقولوا تو سامبلومون لو رياليسم. هذا واحد الطيار قلنا الكتاب والرواد ديالو يعني يصبغوا الواقع كيف ما هو. كيقولنا داكشي اللي كاين، داكشي تيكون نورمالمون. يعني هادوك الاوهام اللي كيعيشونا فيهم في الافلام وفي حكايات وحدين اخرى هادشي ما كاينش. لا، في هاد لو كورون هذا داكشي اللي كاين كنقولوه. تو سامبلومون غادوزو لو سيكل. تو سامبلومون هنا قلنا لا دوت لو بوبليكاسيون هي 1835، اوتوماتيكمون كنزيدو واحد هنا لو 19 سيكل. وميم لو رياليسم راه كان في لو 19 سيكل. الوغ لو 19 سيكل سوا غتكتبوها بحال هكا 19 واضحه ما فيهاش اشكال، سوا غتكتبوها بهذوك لي شيفر رومان صافي. هذوك الارقام الرومانيه ما عرفتش نسميهم راه بحال هادشي ديال الباكليب. الله يجازيكم بخير. ندوزو بالزربه. شفتوا هاد الطابلو هذا فيه بزاف د العناصر، داكشي علاش داني شويه الوقت. غندوزو دابا نشوفوا لو بيرسوناج برينسيبال دو ليستوار. شكون هو الشخصيه الرئيسه ديال القصه؟ اثنان. La question 2. Le personnage principal est le père Goriot. Le personnage principal est le père Goriot. وليه نيت سمات اصلا الروايه. فهمنا؟ قالنا كيلاج افيتيل. بيان سور كانت عندنا فكره على العمر ديالو. هاد السيد هذا كان في عمره 69 عام. اشنو غادي نكتبو هنا؟ غنديرو لا فيرغول غنكملو بيسكو راه هي نيت هو نفس السؤال. غنكتبو il avait 69 ans. 69 عام. بارك الله. غندوز لا كيسيون 3. quel métier avait-il exercé؟ قبل ما يجي لا بونسيون كان تيمارس واحد المهنه. شنو هي هاد المهنه اللي كان تيمارس؟ نتمنى يكون عندكم الجواب. المهنه اللي كان تيمارس كان كوميرسون، كان تاجر. وغنشوفوا بالضبط في اش. الوغ كوميرسون وكان فيرميسوليي. غنشرح لكم بجوج. تاجر وصانع ديال المعجنات لي بات الى اخره. فهمنا؟ كيصنع وكيبيع في المعجنات. هادشي اللي كان دار. ومن هنا نتراجم واحد الثروه كبير. غندوزو indique les noms des personnages selon les indications suivantes. هنا غنقولوا السميات ديال الاشخاص من خلال هاد المؤشرات. مثلا ملي غنقول لك لا في كاديت دو بيرسوناج برينسيبال، البنت الصغيره ماشي الكبيره، البنت الصغيره ديال لو بيرسوناج برينسيبال. البيرسوناج برينسيبال ديجا شفنا لو بير غرويو. بنتو الصغيره شكون تكون؟ السميه ديالو بالزربه ماشي ضروري تكتبوها، يكفي انكم تعرفوها تكونوا عارفينها. سي بون، نتمنى تكونوا فكرتوا فيها. الوغ ما بقاش ليا الفرق هنايا، غنحاول نكتبها هنايا من بعد. بيان سور غادي تاخذوا لي ريبونس كاملين. الوغ لا في كاديت دو بيرسوناج برينسيبال هي دولفين دوني سان جون. هنا عفاكم لو سان جون هنايا راه ماشي كنيتها هي، راه كنيت راجلها، والمراه كتكنى على كنيت راجلها. وقلت ديجا هادشي هذا في الملخص اللي شرحت لكم في اليوتيوب. فهمنا؟ وي بيان سور فتح دولفين. ما عرفتش شكون اللي كتب دوفان راه هو الدوفان هو الدولفين. حاولوا عافاكم تضبطوا السميات كيف تكتبوا. سي بون. غندوزو عافاكم حاجه اخرى.
سون ماري راجلها هي شكون؟ راجلها ديجا قلنا تمات على سميت راجلها، تكنات على كنيت راجلها اوتوماتيكمون راجلها هو نوي سان جون. الوغ سي لو بارون، لو بارون نقدر نزيدو على لو بارون دو نوي سان جون. فهمنا؟ البنت ملي كتكون باقي عند باها كتكنى على كنيت باها، ملي كتزوج كتكنى على كنيت راجلها تو سامبلومون. هادشي اللي واقع هنا. غنشوفو دابا لا في ايني، ملي كنقول لا في ايني ولا لا سور ايني، لا في ايني يعني الاخت الابنه الكبرى ولا البنت الكبرى. لا سور ايني هي الاخت الصغرى. لو بونكيي ولا حتى لو بارون سي كوريكت مزيان فتح. الوغ هنا لا في ايني يعني البنت الكبرى ديال لو بيرسوناج برينسيبال ديال لو بير غوريو. شكون تكون؟ سي اناستازي هي اللي بقات لنا اصلا. اناستازي اش سميتها؟ دو ريستو، حتى هي تسمى على سميت راجلها هنا. سينو غادي نسميوها اناستازي غوريو. فهمنا؟ ندوزو تنزل بشي شويه بيسكو ما كنبغيش نخلي اللايف يكون طويل بزاف. فهمنا؟ شويه تقدر تفهمنا بزاف، الا كانت الحاجه طويله ما كتجيب الملل. غندوزو une autre indication. Alors ندوزو une autre indication. son mari يعني لو ماري ديال هذيك السيده البنت الكبرى شكون يكون؟ قلنا ديجا هي اناستازي دو ريستو. الوغ اوتوماتيكمون غادي يكون لو كونت. غادي نشرح لكم واحد الحاجه دابا. دو ريستو، لو كونت دو ريستو ملي كنسمعوها فيكم لو بارون لو كونت لو سينيور، هادو غير طبقات. نقدر نسميهم طبقات الاسياد. ديك الساعات في اوروبا كان عندهم طبقات، ماشي ملي كتقول سيد صافي راه لا، كاين بزاف طبقات. كاين لو بارون، كاين لو دوك، كاين لو كونت، عاد فوق منهم لو روا. فهمنا؟ مزيان راه نتوما راه مشادين مع الخط. هذا هو ليسونسيال. غنشوفو دابا شكون يكون لونسيان فورسا. سو دو نون بور ان كوميرسون. كاين واحد لونسيان فورسا يعني واحد اللي محكوم عليه بالاعمال الشاقه، يعني مشدود في الحبس. وملي جا لا بونسيون فوكاي، ملي جا لهداك النزول ديال مدام فوكاي، شنو كيدير؟ كيبين لهم بلي هو راه تاجر، يعني ما عارفينش الحقيقه ديالو، ما غاديش يعرفوها حتى لواحد الوقيته. غادي نتعرفوا على المساله هذه من بعد. اش سميتو هذا؟ السميه ديالو تو سامبلومون سي فوتران. فوتران سي بون، سميتو فوتران. مزيان. ما وضحاش الصوره. قلنا هذا الاشكال هذا غادي نحيدوه باش الاشكال هذا غادي نحيدوه يعني بالطريقه اللي كندير. ديجا عطيت لكم لي كيسيون من قبل، يعني نتوما عارفين دابا انا علاش داوي. وحتى غدا ان شاء الله نعاود نحط لكم لي كيسيون وحتى لي ريبونس، الاسئله والاجوبه واضحين، يعني ايماج واضحه. ندوز عليكم حاجه اخرى. 5 في لا كيسيون 5 تقول لنا لو بيرسوناج برينسيبال habité dans une pension qui portait le nom de sa propriétaire. لو بيرسوناج برينسيبال يعني الشخصيه الرئيسه، لو بير غوري تو سامبلومون. هنا ما سميتوش حيت سولنا عليه من قبل، ما يمكنش نسميه باش ما تنقلوش. الوغ الشخصيه الرئيسه كانت تسكن، يعني غنهضر لو بير غوريو كان تيسكن في واحد النزول اللي كيحمل الاسم ديال مولاتو. اشنو هو السؤال هنايا؟ كيل لو نون دو سيت ديرنيير. شكون مولا، شكون السميه ولا شنو السميه ديال هاد السيده هادي، هاد الاخيره، لا بروبريتير، المالكه ديال هاد النزول. فوكي اصلا واخد النزول واخد سميتها هي. الوغ سي مدام فوكي. تقدر تقول حتى فوكي ما كاينش مشكل، سي ان نون بروبر سي بون. ندوز عافاكم حاجه اخرى. 6 où se trouvait cette pension. هاد لا كيسيون هادي اخذتها من واحد ليكزامان باش نكونوا واضحين. فين جات هاد لا بونسيون؟ يعني المكان تو سامبلومون. الوغ لا ريبونس 6 غادي نكتبوها هنا. غادي نكتبوا لا بونسيون، سيرو الجواب ديالنا. سو تروفي تتواجد ولا كانت تتواجد، سو تروفي في واحد الزنقه اللي سميتها دون لا رو نوف. دون لا رو كتبوا غير الاولى. دون لا رو نوف 5 جنوفييف. سي بون. هادي سميت الزنقه، ولكن لحد الان باقي ما حددناش كثر. خصنا نقولوا سميت المدينه. ا باري
في باريس. فهمنا هادشي راه كله واقع غير في فرنسا. ندوزو لا كيسيون كي سوي. الو لا كيسيون 7 كتقول لنا سيتي 4 habitants دو سيت ميزون. هاد الدار ولا في هاد النزول كاين بيان سور شي تسمى سكان. نقولوا هنايا هاد السكان راه كثار بيان سور، حنا بينا غير 4. ومن هنا عاوتاني تنقول لكم عافاكم ملي تعطاكم نهار ليكزامان جبد 4 éléments 4 نون 4 انديس، هنا خصك تجبد هذاك العدد اللي طلبوا منك، ما تزيدش من عندك. الا زدتي راه تقدر تطيح في واحد المشكل. فهمنا؟ الوغ نقولوهم بالزربه. هنا باش تسال على راس ديجا انت عارف لو بير غوريو، باسكو لو بير غوريو راه ساكن تمايا. الوغ لو بير غوريو شكون معاه؟ كاين اوجين دو راستينياك. اوجين دو راستينياك عقلتي تنطقوا هاد الاسماء. شكون معاهم مازال؟ فيكتورين طايفر سي بون. كي دوط معاهم اوسي فوتران، راه كاين وحدين اخرين بيان سور. فهمنا مزيان؟ اكتفي غير بهادو 4 بيرسوناج. مزيان. الوغ passons à autre chose. La question 8. La question 8. Répondez par vrai ou faux. راه هاد من بين الطرق باش كيجيو الاسئله نهار ليكزامان. Le père Goriot occupe le même appartement tout au long de l'histoire. واش طول المده طول يعني هذيك القصه واش لو بير غوريو دائما كان ساكن، واش دائما كان ساكن في لو ميم ابارتمون في نفس الشقه؟ بيان سور لا. وبالتالي هذا الجواب هذا خاطئ. يعني هاد الجمله هذه خاطئه، حيت تقول لنا ودي راه لو بير غوريو كان دائما ساكن في نفس الشقه، يعني في القصه كلها. وفي حين هما في داخل القصه شنو تيقول لنا؟ بلي لو بير غوريو في الاول جا سكن لتحت، حيت لتحت مزيان وهذا، من بعد طلع للفوق، من بعد عاود يطلع، غيبقى يطلع حتى يوصل للسطح. راكم عارفين السكونه ديال السطح تكون على قد الحال، السكونه ديال التحت تكون مزيانه. هما قالوها نيت في الافر. واش فهمنا؟ الكاتب تيقول لنا فاش جا كان باقي لاباس عليه، قدر انه يكري شقه مزيانه، لكن من بعد غادي يكريو اون سول بياس بحال قلنا بيت واحد من السقف من السطح. فهمنا؟ الو جو بونس هذا واضح. الو سي فو. En 2 ans, le père Goriot a perdu sa fortune à cause des jeux et des paris. Le père Goriot فقد الثروة ديالو بسبب قمار، ألعاب الحظ. فو. علاش؟ حنا عارفين البير غوريو راه جمع بزاف الفلوس، وهاد الفلوس فين غيمشيو له على ود بناتو، هو تيخسر بزاف الفلوس على ود بناتو. واش تفهمنا؟ خسر بزاف الفلوس على ود بناتو. ماشي هادشي اللي دار الفلوس، اللي دار الفلوس هما دوك 2 بنات اللي عنده، عطا ليهم صداق كثير، لا دوت. فهمنا؟ حيت هما باش تزوج بنت تعطيها الصداق، يعني البنت اللي كتعطي للسيد اللي بغيت تزوج بها. وبعض المرات عاوتاني يقدر تعطى للمجتمع، الكنيسه الى اخره. وهاد المساله شكون اللي شرحتو ديجا يعني في لا فيديو اللي كان فيها لو ريزومي. الوغ à l'aide de d'Anastasie. هنا c'est une autre information. Alors on va voir s'il est correct ou non. Alors à l'aide d'Anastasie on a découvert la véritable identité de votre. يعني بمساعده ديال اناستازي قدرنا نكتشفوا الحقيقه ولا الهويه الحقيقيه ديال فوتران. غنفكركم بالزربه، اناستازي هي البنت الكبيره ديال لو بير غوريو. واش هي اللي ساعدت يعني على اكتشاف الهويه الحقيقيه ديال فوتران؟ لا، خطا، ماشي هي. سي بون. الوغ سي فو. انا عاود نفكركم بالزربه يعني بالقصه. كان جا ان اجون بوليس، ماشي نقول لكم السميه ديالو بيسكو جو بونس داخله في لي كيسيون هنايا. الوغ جا ان اجون بوليس جا النزول كيسول على واحد السيد، وقال لهم سي كو نورمالمون هاد السيد هذا راه هو واحد الحباس، واحد السيد اللي هرب من الحبس وكان محكوم عليه بالاعمال الشاقه، لي طرافو فورسا ولا فورسي. الوغ هذا سي ان فورسا محكوم عليه بالاعمال الشاقه. فهمنا؟ وطلب من واحد السيده باش انها تاكد له من خلال قال لها ودي راه السيد الا كان نيت هو باش تاكدي راه هو واحد، يعني عنده واحد الواشم فوق الكتف ديالو. فهمنا؟ مزيان.
الوغ شكون تكون هذه؟ سي مادموزيل ميشونو. الوغ مادموزيل ميشونو شنو غادي دير؟ غادي تنوم، يعني غادي تشرب واحد المنوم وغادي تاكد من هذه المساله، وفريمون نيت كانت هذيك الهضره صحيحه، فهمنا؟ وغادي يتم القبض عليه. الوغ هاد الهضره هادي قلنا سافو. غنشوفوا دابا المعلومه الرابعه. Eugène de Rastignac a réussi dès son arrivée à s'intégrer dans la société parisienne. واش نيت اوجين دو راسيناك قدر انه يتانتيغرا، انه يدخل ويندمج في هذيك الحياه البارئه، في هذاك المجتمع الباريسي، يعني من نهار وصل لباريس. غنفكركم بالزربه، اوجين دو راسيناك هو واحد الطالب اللي جا باش انه يدرس القانون في باغي، في باريس. هو جا من شارونت، واحد المنطقه سميتها شارونت، فهمنا؟ وملي جا هو ديجا كان من واحد العائله اللي فقدات الفلوس ديالها، واحد العائله اللي فقدات الثروه ديالها، تعرضت للافلاس، فهمنا؟ وبالتالي هو لقى مشاكل. الحياه الباريسيه كتطلب بزاف الفلوس، هادشي كيوقع مثلا حنا عندنا في المغرب، باش تمشي لواحد المدينه بسيطه لواحد المدينه شويه الاقتصاد ديالها طالع، اوتوماتيكمون ما غاديش تقدر، فهمنا؟ بيسكو غادي خصك دائما الفلوس، وهو نيت غادي يبدا يطلب من خواتاتو ومو باش يصيفطوا له الفلوس. على اي هاد لا ريبونس هادي اولا هاد لانفورماسيون اي فوس، سي فو. ما قدرش انه يندمج في الحياه الباريسيه بيسكو هو فقير تو سامبلومون، كان غني ولكن تعرض للافلاس الى اخره، فهمنا؟ مالوغوزمون هاد المعلومات كلها ما غالطين. ندوزو حاجه اخرى. لي في دو بير غرويو، البنات ديال بير غرويو، كاينه دولفين وكاينه اناستازي، ايتي بريزونت لورسكيل اي تومبي مالاد، كانوا حاضرات في الوقيته فاش السيد طاح مريض، باسكو يعني السيد مرض في النهايه ديال القصه ومات، وهاد المساله عارفينها بيان سور. واش هاد البنات ديالو جاو واش كانوا حاضرين في الوقيته فاش كان هو مريض؟ لا، ما كانوش حاضرين. كنت يتمنى انه يشوفهم، ما حضروش كاع في مره، ما تسوقوش له، فهمنا؟ الوغ سي فو، ما كانوش حاضرات. الوغ سي فو. شتو هاد المعلومات كلها هما خاطئين، مزيان خاطئين، وحاولنا يعني نتعرفوا على المعلومات اللي صحيحه، فهمنا؟ غندوزو حاجه اخرى. لا كيسيون 9، ميتي اون اوردر لي زيفينمون سويفون. باش نسيتيو حنايا مثلا واحد التكست، ولا باش حيت لا سيتوياسيون دو باساج في نهايه المطاف، اشنو الغرض منها؟ شنو هذا السؤال هذا؟ شنو الغرض منه؟ الغرض منه هو اننا نعرف واش انت ضابط امورك ولا لا، خصوصا يعني فيما يتعلق بالاحداث وتسلسلها، فهمنا؟ اوكي داكور، مرحبا مرحبا. الوغ هنا عندنا مجموعه من الاحداث غنشرحهم لكم عفاكم، وحاولوا نتوما ديروا واحد الترتيب في عقلكم، بيسكو الا تسنيت انكم تجاوبوني في لي كومونتير غادي نطول شي شويه. سي بون. الوغ هنا كيقولنا لو بير غوريو سو مور، لو بير غوريو كان تيموت، il souhaite une dernière fois voir ses deux filles، كان تيتمنى لاخر مره انه يشوف هذوك جوج بناتو. بي كتقولنا غاستينياك parvient à gagner pour Delphine 7000 francs. غاستينياك قدر انه يربح لمن، يعني لعب ليها واحد اللعبه ديال القمار، نقولوا قمار باش نفهموا بزاف. الوغ ربح ليها واحد اللعبه ديال القمار لشكون؟ لدولفين، البنت الصغيره ديال لو بير غوريو. عطات واحد البركه ديال الفلوس لعب ليها وربح ليها بركه، واحد البركه اخرى، يعني 7000 فرانك، يعني بزاف الفلوس نورمالمون. الوغ هنا سي ندوزو لا بون جو ميكسكوز، ما يمكنش تحبس لا كونيكسيون وانت بيدير لايف. هذا هو هادشي تيخلينا مثلا تيجيونا دي ميساج و دي زابيل في الوقيته ديال اللايف. الوغ هنا غنشوفو سي ان كومبليس، يعني واحد المتواطئ ولا واحد الشريك دو فوتخا، يعني الشريك ديال فوتخا، يعني هذاك الحباس اللي كان تيخفي الهويه ديالو اخره، تو لو فخير دو فيكتورين، فهمنا؟ قتل خو فيكتورين. غادي نقول لكم بالزربه علاش قتل هذا، باسكو تو سامبلومون فوتخان كان عرض واحد الصفقه واحد لافير على اوجين دو راستينياك، قال له غتحاول انك تغري فيكتورين، واحد البنت، الا تغريها وتحاول تزوج بها، حيت الا تزوج بها غادي تعطيه هي الصداق، تعطيه فلوس، فهمنا؟ وفوق من هادشي هذا هي عندها خوها، الا مات خوها هي اللي غادي تكون الا تولد، وبالتالي غادي ياخذ منها بزاف الفلوس، فهمنا؟ قال لها فوتخان، قال اوجين دو راسينياك انت غير غريها هادي وتزوج بها. فوتخان شنو غيدير هو؟
غادي يقتل شكون؟ غيقتل، غيتكلف بخو فيكتورين. في نهايه المطاف شكون اللي قتل فيكتورين؟ واحد المتواطئ، يعني واحد متفق ديجا مع فوتخا. فهمنا الامور تكون مفهومه. الوغ ندوزو للدي. غاستينياك écrit à sa mère et à ses sœurs. écrit يعني كتب ليهم، يعني ارسل ليهم. غاستينياك écrit à sa mère et à ses sœurs، كتب لمو وخواتاتو pour leur demander de l'argent، باش يطلب منهم الفلوس، باش يصيفطوا له الفلوس. Le père Goriot avait loué un appartement où Eugène et Delphine ont rencontré. Le père Goriot مشى كرا واحد لابارتمون لمن Eugène de Rastignac والبنتو دلفين. باسكو لو بير غوريو ملي تخلاو عليه بناتو هذا كانوا مزوجات في ديور جلتهم الى اخره. يعني كان باغي يشوفهم وهذا ما قدرش. ملي غادي تكون واحد العلاقه بين اوجين دو غاستينياك وبنتو، يعني بنت لو بير غوريو دلفين، لو بير غوريو عجبو الحال بالنسبه له. يعني هذيك لو هذاك تسمى صله الوصل ما شنو نسميها، اللي غتكون بينو وبين بنتو، حيت هو اللي غادي يبدا يجيب لها اخبارها. واش تفهمنا؟ اوجين دو غاستينياك كان العشيق ديال هاد السيده هادي، وبالتالي كيجيب لو بير غوريو كيجيب ليه اخبارها، يعني اخبار هذيك البنت. تفهمنا؟ وبالتالي كان كرا ليه واحد لابارتمون باش ينظم واحد اللقاء بيناتهم باش يتعشاو تو سامبلومون. ما كتبانش الكتابه ديجا هضرنا في هاد المساله عفاكم، نتوما غير فهموا. دابا غادي نبارطاجي معكم كلشي مكتوب، فهمنا؟ كلشي مكتوب وقدرت تاخذوا في لي تليفون ديالكم سو فورم ديماج، فهمنا؟ ليسونسيال هو انكم تفهموا. في لا كيسيون 10 بليتو باقي ما صحيناش هادي. الوغ غادي نشوفوا دابا شنو هما لي زيفينمون اللي سابقين في نظركم. شنو هما لي زيفينمون اللي سابقين بالنسبه للناس اللي يقدروا يكتبوا لي ان كومونتير بالزربه؟ كتبوا لي قول لي مثلا بي سي دي ولا شي حاجه بحال هكا، الترتيب ديالهم يعني بهاد لي لاتر هادو اللي عندنا هنايا. عندنا ا بي سي دي او بالزربه عفاكم. حاولوا تكتبوهم عفاكم في دون ان ميم كومونتير، باسكو الا كتكتبوهم مفرقين ما غاديش يكونوا واضحين. بالزربه عفاكم. بي هي الاخيره. شنو كنقولوا في بي؟ لا بالعكس، هي الاخرانيه. هي الاخرانيه. السيد بيموت، الشخصيه الرئيسه كتموت اوتوماتيكمون. فوا تموت غيسالي تسالي هاد القصه هذه، يسالي هاد الفيلم هذا. بون باش نمشيو شي عافاكم مزروبين. لا بروميير la première action ولا le premier événement c'est D. راه مال بديا غاستينيا كتب لمو خواتاتو باش يصيفطوا له الفلوس. الوغ سي 1. بون الا كنكون واقف ما كنقدرش نكتب مزيان. الوغ سي 1. فهمنا؟ مورا هادي دي شنو غيجي؟ بي غاستينياك قدر انه يربح لهاديك السيده الفلوس. الوغ سي 2 مزيان. موراها هذاك المتواطئ اللي كان مع فوتران غادي يقتل خو فيكتورين. الوغ سي 3. موراها غادي يكون تو سامبلومون او سي 4. واخر حاجه ديجا قلناها ملي بدا هاد السيد هذا كيموت ملي مرض و كان تيموت. الوغ سي 5. فهمنا؟ هذا هو الترتيب اللي كاين. هاد الامور غادي تاخذها واضحه بيان سور. مزيان. اصبروا معنا عفاكم الا كانت ليماج شويه في الاولى ما كانتش كلير. الا ما كانش اسا كلير قلنا راه هذا هو الحل ديالنا، بيسكو راكم عارفين باقي كنعانيو من المشكل ديال لا كونيكسيون في هاد البلاد. هذا هو الاشكال اللي كاين. الوغ 10 indique les noms des personnages selon les indications suivantes. عاوتاني عندنا دي زانديكاسيون مؤشرات وخليونا نجبدو حنايا السميه ديال لو بيرسوناج. غنبداو بالزربه. ليتيديون فينون فير لي زيتود اباري. شكون هو الطالب اللي جا باش يقرا باش يدير الدراسات ديالو، يعني يدرس في باريس؟ شكون؟ سي تو سامبلومون اوجين دو غاستينياك. فهمنا؟ نضربو شويه عفاكم. غندوزو لانديكاسيون كي سوي. سون امي، وهاد الصديق ديالي شكون يكون؟ نقدر نقول حتى لو بير غوريو صديق ديالو، ولكن باش نوضحوا الامور مزيان قلنا سي ان ايتيديون ميديسين، هو طالب في الطب. فهمنا؟ شكون يكون؟ سي بيونشون.
هذا الصديق ديال صاحب اوجين دو غاسينياك، وتا هو طالب غير هو في الطب. اوجين دو غاسينياك كان تيدرس الحقوق، فهمنا؟ اوجين دو غاسينياك كان تيدرس الحقوق، صاحبو كان تيدرس الطب سامبلومون. اشنو هو لاجون دو بوليس كي فيان شيرشي فوتر؟ اشنو هو هذاك البوليسي اللي كان جا تيقلب ويتثبت من الهويه ديال فوتر اللي قلنا هرب من الحبس الى اخره؟ شكون سي غوندورو. غوندورو مزيان. ندوزو شكون هما لي دو ارستقراط، واحد جوج د العيالات ارستقراطيه تنتمي للطبقه الارستقراطيه، كي ريفال اللي كشفوا لو ميستير، يعني السر ديال لو بير غوريون. اوجين بيان سور كان في الزياره ديالو كان زار واحد جوج د العيالات، غنسميوهم بيان سور دابا. هاد جوج د العيالات عاودوا له على لو بير غوريون، بيسكو هو ما كانش عارف بالضبط لو بير غوريون شنو قالو. الوغ اوجين دو غاسينياك غادي يعرف باللي شخصيات بزاف هادشي اللي يعطى الله. الوغ اوجين دو غاسينياك غادي يعرف باللي لو بير غوريون كان واحد السيد اللي دار لاباس واحد الوقيته، جاب هذيك الثروه وعاش في لا بونسيون ديال فوكي، وخسر هذيك الثروه على جوج بناتو، ودوك جوج بناتو اللي ما عقلوش عليه في نهايه المطاف، يعني ولا هو فقير وحتى هما عاشوا في مشاكل، بيسكو هذوك الفلوس راه خداهم رجالاتهم. الوغ تو سامبلومون هذا هو السر اللي كان خدا، يعني اللي تعرف عليه اوجين دو غاستينياك. ما تعرف شكون جوج د العيالات شكون يكونوا. نكتب لكم السميه ديالهم هنايا باش ورقه باش ما بقاش لنا هذا. الوغ كاينه لا دوشيس عاوتاني هي مرت لو دوك. مثلا مرت الملكه سميوها الملكه، هنايا مرت لو دوك كنسميوها لا دوشيس. الوغ لا دوشيس هي واحد الدرجه قلنا في النوبل ولا ما نعرفش شنو نسميوها. لا دوشيس دو لونجي كتكتب بحال هكا. هذه المره الاولى، فهنا المره الثانيه شكون تكون؟ مدام سوا تكتبوها دوزيام او بوين، ولا تكتبها مدام عاديه تكتبها كيف تكتب نورمال كامله. مدام دو بوزيون، دو هاد راه ما كتكتبش بلا ماجيسكول. دو بوزيون تما تكون الامور واضحه. غنزربو شي شويه غنكملو. Alors la question 11, en quelle année a commencé le drame du roman؟ فاش من وقيته بدا لو درام دو رومان؟ باسكو نعرفوا بلي من البدايه قالوا لنا فين وامتى، يعني تقريبا فيها البدايه ديال القصه. وفي هاد قلنا في لو رياليسم، يعني في هذوك لي رومون رياليست قلنا تيحاكيو الواقع، وباش يعطوك واحد الانطباع بلي هذاك الشيء راه كاين في الواقع خاصهم يعطوك امكنه باينه و بريسي. alors des lieux des endroits précis bien précis يعني محدده وتكون في الواقع. الا مشينا نقلبوا مثلا في باريس، نقلبوا لهاديك لا رue 9 سان جونيفييف، غادي نلقاو هذيك الزنقه كاينه نيت بصح، وكيعطوك عاوتاني تواريخ باش يعطوك انطباع بلي هذاك الشيء راه كاين في الواقع، حيت نيت كاين في الواقع. الوغ بينا نشوفوا الوقيته فاش بدا هذا لو درام هذا. الوغ هما تيقول لك كان بدا في لو طون، كتكتب اوتومن ولكن تقرا اوتون، هو الخريف. فهمنا الخريف ديال من عام 1819 خريف ديال 1819 مزيان. Alors 12. Pour quelle raison votre a-t-il proposé à Eugène de séduire Victorine Taillefer؟ وديجا قلت لكم هذه المساله عاد دابا. اش من غرض شنو سبب فوتر اقترح لاوجين دو غاستينياك باش انه يسيدوي يعني يغري لفيكتورين تايفير؟ اش من غرض؟ باش انه يسلب منها ولا ياخذ منها واحد لا دوت، بتزوج برا بتعطيه لا دوت، بتعطيه صداق، بتعطيه فلوس تو سامبلومون. مزيان. الوغ غنكتبو هنايا لا ريبونس ديال 11. الوغ 11 نكتبو ديريكتومون pour obtenir une dot، او نقدر نقولو pour la priver باش يسلب منها فلوس ديالها، la priver de sa fortune او لا de son argent باش يسلب منها الفلوس ديالها، il obtenir comme une dot ويحصل عليه كصداق، نقولوا صداق باش تفهم الامور دغيا. فهمنا الا قلت غير pour obtenir une dot مزيان راه صحيحه. ندوزو شنو مازال لا كيسيون 12.
plutôt la question 12 هي هذه اللي جاوبناها دابا. Alors 13. Qu'est-ce que votre train devait faire à son tour pour que l'affaire soit accomplie؟ باش هذيك l'affaire هذيك l'affaire تسالي، باش تم هذيك l'affaire، اشنو فوتران خاصو يدير بالدور ديالو؟ باسكو هو كان طلب من فوتران باش انه طلب من اوجين باش انه يغري هذيك السيده، ولكن فوتران شنو بيدير يعني بدورو؟ خاصو يقتل لو فخير ديال لو فخير دو فيكتورين. صافي غيقتل لو فخير دو فيكتورين حيت هو المانع الوحيد على الارث ديالها، يعني بتاخذ واحد الارث ليغيتاج. فهنا الو 13 il va s'occuper يعني غادي يتكلف il va s'occuper du meurtre يعني القتل، ولا il va tuer tout simplement. ما تعقدوش نتوما الامور، قولوا غير il va tuer le frère de Victorine. فهمنا؟ du frère de Victorine. دونك تكتبوا السميه ديالها كامله فيكتورين طايفر. صافي كملوا عافاكم، راه مابقاش لنا بزاف. Alors la question 14, pourquoi Rastignac et Eugène de Rastignac a-t-il rendu visite à Anastasie de Restaud؟ فالبداية تقريبا هذوك الاحداث ديال البدايه اوجين دو راستيناك غيمشي يزور اناستازي دو ريستو. ما تنساوش اناستازي دو ريستو هي بنت لو بير غوريو، تسمات على راجلها، يعني راهي مزوجه ديك الساعه ومشى يزورها. علاش؟ كانت تغرى بها، كانت تفتن بها. فهمنا؟ شافها واحد لو بال، شافها من قبل في واحد الحفله، تغرى بها ومشى بيزورها في دارها، في دار راجلها بليتو. الوغ غنشوفوا تا كيس كي لوي تاريفي باغ لا سويت، شنو وقع له من بعد. لا ريبونس حنا في لا كيسيون 14. Alors, il lui a, alors il lui a rendu visite, et Nazar Halash, il lui a rendu visite, car, voilà, parce que, car, elle était éblouie, elle est par elle. Je vais parler par la suite. نديرو لا فيرغول باش نكملوا لا ريبونس ديالنا باسكو فيها شقين. الوغ شنو نقولوا؟ il était chassé par monsieur جرى عليه شكون؟ monsieur et madame monsieur عافاكم كتبوها بحال هكا. من هنا غنقول لكم بلي كاين بزاف ديال الاشخاص كيكتبوا monsieur بحال هكا ام ار سي مستر في الفرنسي، في لونجلي بليتو، الوغ كو في الفرنسي راه ام بوين، اولا كتب مسيو كامله. فهمنا؟ الوغ مسيو اي مدام، الوغ مسيو اي مدام دو ريستو. غنعاود الاجابه بالزربه. مشى زار السيده حيت كانت تفتن بها. اشنو غيوقع له؟ الي تي شاسي يعني تطرد من طرف مسيو اي مدام دو ريستو. اش يكونوا هادو؟ شنو محل منهم الاراء؟ محلهم من الاراء هادو بات ومت شكون؟ راجل اناستازي، تسمى ديجا على كنيه راجلها، وهادو واخدين كنيه ديال يعني عندهم نفس الكنيه مع ولدهم تو سامبلومون. تما الامور تكون واضحه، يعني جراو عليه. ندوزو اون اوتر لي ديرنيير كيستيون. نتمنى عافاكم ما تلفوش. Exactement. Non, ce n'est pas de votre train. من طرف les parents de qui؟ ماشي votre train. Du compte de resto. C'est bon. نتمنى تكونوا فهمتي شنو ولا. Alors 15. Lesquels des thèmes suivants sont traités dans l'œuvre؟ اشنو هاد لي تيم هادو اللي كاينين في l'œuvre ومن بين الاسئله اللي كطرح. غنقول لكم لي تيم بزاف وقول لي وحدين كاين. الوغ لا غير، الحرب، لا باترنيتي الابوه ولا العلاقه ديال الابوه، لو فواياج السفر، لانفورتون الافلاس، لاسكلافاج العبوديه، لانفيرتيليتي يعني العقم، ليميغراسيون الهجره. شنو هما لي تيم اللي كاينين هنا بالزربه؟ لا غير ما كايناش غنحيدوها. لا باترنيتي وي كاينه. فهمنا؟ لو فواياج ما كاينش، ما كنهضرش لو فواياج هنا. لانفورتون سي غنعرفوا هنا بلي مجموعه من الاخطاء اشخاص فقدوا ولا شخصيات فقدوا الثروه ديالهم، من بينهم لو بير غوريو، من بينهم حتى العائله ديال اوجين دو راستينياك. ليسكلافاج ما كاينش، لانفيرتيليتي ما كاينش،
L'immigration, ما كاينش. فهمنا. Alors, on résout la question 16. Qui accompagne le père Goriot dans ces derniers moments؟ شكون اللي كان تيصاحب لو بير غوريو في هذوك اللحظات الاخيره ديالو، يعني فاش كان قريب يموت؟ جوج شخصيات غنقول لهم بالزربه. كاين اولا اوجين دو غاستينياك، هو اللي قحده. اوجين دو غاستينياك وصاحبه طبيب، ولا صاحبه طالب في الكليه ديال الطب اللي كان تيعالجو، باسكو شكون اللي شخص المرض اللي كان عند لو بير غوريو؟ صاحب اوجين. وصاحب اوجين هو بيونشون، وقلنا كان طالب في الطب، هو اللي شخص له هذا ديالو، هو شخص له شنو عنده، المرض اللي عنده. فهمنا. 17 سؤال ما قبل الاخير. à la fin de l'histoire، في النهايه ديال القصه، le père Goriot se mourait. le père Goriot كان تيموت. quel était son dernier souhait؟ اشنو كان التمني او الامنيه الاخيره ديالو؟ était-il réalisé؟ واش تحقق؟ الو نجاوبوا اولا. son dernier souhait، كتبوا هنايا، ناخذ ورقه اخرى. الو حنا في لا كيسيون 17. الو اولا نكتبوا ديريكتومون il souhaitait، كان تيتمنى، il souhaitait، كان تيتمنى voir، كان تيتمنى يشوف بناتو، voir ses deux filles avant de mourir. كان تيتمنى يشوف بناتو قبل ما يموت. صافي سي بون. واش هاد الامنيه تحققات؟ ما نساوش الشق الثاني من السؤال، راه كاين شحال من شخص ما كيشوفش ولا ما كيردش البال مع الشق الثاني من السؤال. الشق الثاني من السؤال تيقول لنا واش الامنيه تحققات. غنكتبو تو سامبلومون فيرغول سو سوي، هاد الامنيه. alors ce souhait n'est pas ou n'était pas réalisé، n'est pas réalisé. صافي. اولا هنا في هذه الحاله نقدر نقول مثلا نو. الا مثلا عطينا ا و بي، جاوبنا مثلا على الشق الثاني اللي هو ا، جاوبنا بحال هكا. جينا لبي وقال لنا واش تحقق، قلنا الجواب ديالو واش غادي يكون وي او لا نو، غنقولوا نو تو سامبلومون. فهمنا. الوغ غادي نمشيو لا كيسيون ديرنيير، او لا ديرنيير كيسيون 18. كيقول لنا اوجين ا ديكوفير. نتمنى انكم تكونوا دابا فاهمين شنو واقع هنايا، بيسكو هضرنا على بزاف ديال الشخصيات وعاودناهم ودابا ربما راه الامور غتوضح اكثر بهذه الطريقه. alors Eugène a découvert qu'il n'a pas d'argent lorsque les deux fossoyeurs lui demandèrent leur pourboire. غنفكركم بالزربه في النهايه شنو وقع. السيد مات، لو بير غوريو مات، مشاو بيدفنوه، داروا المراسم والتخربيق، يعني داكشي اللي تيديروا معاه. هبطوا في الحفره، يلاه لاحوا عليه شويه الترابين. لو فوسيير هذوك اللي يحفروا القبر واللي بيدفنوه، يلاه لاحوا عليه شويه التراب وما يطلعوا من القبر وما يطلعوا من هذيك لافوس، بيطلبوا من اوجين، حيت هو اللي كانت تولى في نهايه المطاف، هو اللي كانت تولى النفقات ديال المراسم الدفن. طلب من اوجين، قال له دور معنا بوغ بواغ. فهمنا. اوجين دو غاستينياك اشنو دار؟ بقى تيقلب في جيبو، ما لقى والو. السيد ما عنده والو، هو طالب اصلا براسو، هم خواتاتو هما تيصوفيو. فهمنا. اشنو دار؟ كيس كيلا في بوغ لور دوني، اشنو دار باش يعطيه لهم؟ elle a emprunté de son ami. ما كنقولوش دو سون امي هنا في هذه الحاله، غنعتبروا الجواب ديالك صحيح مدام بشرى، غنعتبروا الجواب ديالك صحيح، ولكن كنقولوا امبرانتي ا. كتبان شويه معاكسه في اللغه الفرنسيه، ولكن هادشي كيتقال امبرانتي ا. الا قلت لك مثلا جي امبرانتي ا كيلكان، يعني راه تسلفت من عنده، ماشي عطيتو، تسلفت من عنده. صافي. نوعا ما العكس. الوغ لا كيسيون 18 لا ريبونس ديالها اي لا emprunté شكون اللي عطاه الفلوس؟ نقول بعدا الفلوس. الوغ الى امبرانتي 20 سو. شنو هو السو؟ واحد العمله تو سامبلومون. السو هنا راه عمله 20 سو، بحال قلنا 20 فرانك، بحال قلنا 20 درهم، 20 دولار. هاد السو هذا واحد العمله اللي كانت تقريبا في العصر الوسطى انذاك، حتى في هذيك الوقيته في اوروبا. الوغ الى امبرانتي 20 سو شكون؟ عندنا تسلفها كريستوف.
مزيان. نتمنى نكون شفنا كاع لي كيسيون. هادشي اللي طلع. جو بونس هاد الامور كافيه. انا بزربه على اللايف ديالنا جو بونس ما شحال الوقت درنا فيه. الو الحاجه اللي بنطلب منكم دابا عفاكم، اذا كانوا عندكم دا كيسيون نتمنى تحطوهم هنا. فهمنا؟ دا كيسيون ماشي كاع حتى في هادشي هذا. دا كيسيون مثلا في شي حاجه ما فاهمينهاش، كاين اللي باقي يطرح اسئله على البروغرام شنو بغا يقرا. الو ملي تكون عندك عفاك كيسيون حاول تطرحها للشخص المناسب اللي يعطيك جواب، ولا ما غاديش يوضرك ولا سي بون. الو حطوا لي كيسيون ديالكم عافاكم هنا. ما عندكمش دي كيسيون قولها في كومونتير، ولا ما كاينش دي كيسيون باش نساليو اللايف ديالنا باش ما يزيدش يطول. الا ما كاينش دي كيسيون قولوها عافاكم في دون ان كومونتير. وكيف قلت لكم اللايف غيبقى دائما في لاباج في نفس الصفحه مول فرونسي. غادي نبارطاجيه اوسي في اليوتيوب. فهمنا؟ يعني كنعاود نبارطاجي لا ميم فيديو لو ميم لايف في اليوتيوب. واحد الحاجه بغيت نقولها سي كو بزاف الناس باقي ما عارفينش بلي علي الغلالي راه هو نيت مول فرونسي. راه الاستاذ علي الغلالي الاستاذ اللغه الفرنسيه راه هو نيت مول فرونسي. بزاف الناس باقي ما عارفينش هاد المساله هادي. كنظن عارفيني بالمول الفرنسي اكثر من علي الغلالي. سي بون صافي نحبسوا الاخوان هاد اللايف هذا. بون غادي نحبسو هنا بيسكو ما طلعت لي حتى حاجه لحد الان من لو كومونتير ديال حنا اللي كتقول ميرسي بروف. بون جمال شنو مال لا برودكسيون اكريت. سي ايمن انا في الحقيقه كنت ايطونا ملي تيقول لي شي واحد انا ما عنديش مع الفرنسي. راه ما يمكنش يكون عندك مع المواد كاملين. انت راه كدوز تبارك الله واحد العدد كبير ديال المواد في هذا الباك. واش انت زعما عندك مع المواد كاملين عندك مشكل في الفرنسي؟ راه ما يمكنش يكون عندك مع المواد كاملين، ولكن راه بزاف منك خصك تقراها. والمشكل هنا اللي كاين هو انك حتى مورا الباك انت مطالب باش انك تكون عندك واحد البركه ديال لي كونيسونس في الفرنسي. الواحد الا فهم هادشي هذا راه كيتضرب معاه. وباقي الحال باش ان الواحد يتقاتل. هادشي اللي نقدر نقول لكم. فهمنا؟ الفرنسي الحل اللي كان خاصو يدار واللي باقي نيت عندكم هو ان الواحد يحاول ياخذ اكبر عدد ممكن من الكلمات. انت عندك واحد التكست قدام عينيك وصلتي تقرا وصلتي واحد الكلمه ما فهمتيهاش، سطر عليها قلب عليها في ديكسيونير حطها في بلاصه بحال هكا. مشيت انا قلبت عليها. وهاد الطريقه راه عند تجربه يعني ما كنهضرش من فراغ. يعني نفس الطريقه ربما باش خديت انا الفرنسي من قبل. وشي نهار ان شاء الله ندير لكم واحد لا فيديو نهضر لكم على هاد المساله هادي. الو لقيت مثلا بيرسوناج انا ما عرفت بيرسوناج شنو هي، جيت عليها نكتبها بيرسوناج جوج النقاط اللي نقلب عليها نلقى مثلا بلي هي شخصيه سامبلومون كتبها بحال هكا، ولا كتبها حتى بشي طريقه اخرى. فهمنا؟ انا كتبت مثلا في هذاك النهار 10 الكلمات، افترضوا 10 الكلمات، بغيت نعس راجعتهم خديتهم يعني صافي عرفت انا مجموعه من الكلمات تزادوا عندي في هذاك النهار. الغد ليه غندير نفس المساله. يعني انت الا خدمتي مثلا غير شهر، افترضوا خدمتي الفرنسي غير شهر يعني ساشون كو بديتي كان بامكانك تبدا من قبل. في شهر 30 في 10 عندك 300 كلمه. اولا انت الا كنتي مثلا بادي منين حتى دابا راه تقل الفرنسي، حيت غادي تشوف اون باراليل لي ريغل يعني غتشوف قواعد اللغه، غادي تشوف الدروس اللي كتخصك الى اخره. فهمنا؟ ليكسبرسيون اكريت غادي ندوزو ليها ان شاء الله دابا نشوفوها. حنا ماشيين شويه بشويه نكملوا مع هاد لي زوف. ديجا شفنا واحد البركه في لي لوسون لينغويستيك، وغندير عافاكم واحد المساله بيسكو بزاف الناس ما كيقدروش يشوفوا لي فيديو في يوتيوب. هذوك لي فيديو اللي ديجا حطيت في اليوتيوب بيسكو كاع الدروس شرحتهم، وكاين الدروس اللي معاودين كاين تمارين في اليوتيوب. غادي نحاول نبارطاجيو معكم هنايا، ناخذ لا فيديو نعاود نحطها هنايا. راهي مساله ديال الوقت باش الناس اللي ما عندهاش لا كونيكسيون ما كاينلاش يعني نبقاو نحطوها شاك فوا اليوتيوب اللي يقدر يتفرج في اليوتيوب يتفرج فيه، اللي يقدر يتفرج هنا يتفرج فيه. فهمنا؟ الطريقه باش هادشي هذا هو انك تراجعو، ما تحفظوش غير راجعو، بقى تعقل عطي عقلك لهاد الشيء هذا، نوطيه كتبو. انت اللي غتكتشف الطريقه باش كتستوعب الامور. انا مثلا
الطريقه باش كنستوعب الامور خصني نعاود نشرح حاجه لواحد اخر. هاد الدرس انا يلاه شفتو لاول مره مثلا ما فهمتوش، جاني في شكل، خصني نعاود نشرحو لشي واحد. بهداك الشيء البركه اللي شديت خصني نعاود نشرحو لشي واحد. اون فوا نشرحو لشي واحد غنضبطو انا اوتوماتيكمون. هكا كنت نتعامل انا مع الدروس ديالي. وحتى دابا نيت فيني الا جات شي امور وحدين اخرين اللي غادي ناخذهم في الحياه ديالي غندير بنفس الطريقه. فهمنا؟ لا ماشي ضروري تقرا الروايه كامله، ماشي ضروري تقرا الروايه كامله. قلنا ديجا هاد المساله، هذا الريزومي الملخص راه كيمكنك انك تعرف على المعلومات على المؤلف، يمكنك انك تعرف الشخصيات، العلاقه بيناتهم والاحداث والتسلسل ديالها. هذا هو ليسونسيال. بون كنتمنى ان الامور اللي قلنا تكون مفهومه وواضحه مزيان. غادي نحبسوا اللايف ديالنا هنايا باش ما نطولوش، ديجا يعني درنا واحد البركه. نتمنى الامور تكون مفهومه لكم. شكرا لكم بزاف على لا بارتيسيباسيون ديالكم، على الانتراكسيون ديالكم، التفاعل ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق، الله يسر امركم، وتصبحوا على خير.